سوره نازعات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. والسابحات سبحا. فالسابقات سبقا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا. فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة. يوم ترجف الراجفة. تتبعها الرادفة. تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة. قلوب يومئذ واجفة. أبصارها خاشعة. أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. أإذا كنا عظاما نخرة. أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة. فإنما هي زجرة واحدة. فإذا هم بالساهرة. فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى. هل أتاك حديث موسى. إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. فقل هل لك إلى أن تزكى. فقل هل لك إلى أن تزكى. وأهديك إلى ربك فتخشى. وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى. فأراه الآية الكبرى. فكذب وعصى. فكذب وعصى. ثم أدبر يسعى. ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى. فحشر فنادى. فقال أنا ربكم الأعلى. فقال أنا ربكم الأعلى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء
بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها صدق الله العلي العظيم. Replay the video again to memorize.